الاخوان بقى ميكتا، شوف كاليفورنيا صباك الثمن هو الاول بحال ديما. انت حداك الجامع بعدا، حداك غير ال village، 380 مليون سنتيم ياك، وبالفراش ديالها، والارض فيها 420 متر. بقى معايا حتى الاخر، شوف غنوريك واحد البيرو الفوق كيشوف اطلاق مباشرة على البحر. هنايا عندك كراج الي ياك فين تحط السيارة ديالتك، عندك بير السيد داير بحال salle sport تمايا ياك. هنايا عندك واحد الكليسه واعرة، les caméras دايرين بالفيلا كاملة، حداك البحر، حداك جميع المرافق. كنهضروا اخوانا كاليفورنيا ديال مدينة جديدة، شي كليسه واعرة هنايا. تفضلوا الاخوان، اللي ما شرا يتنزه بحال ديما، اللي ما شرا يزد الفوق ويقول يا رب تيسر ليا فيلا الاحلام ديالي. صراحة لا يضيق على شي مسلم، يا فتاح يا رزاق. Bon كنلقاو صالون رائع ب les LED les spots ياك، اي حاجة كتشوفها في الاساس كتبقى. يا سلام، ديك الصباغه ديال الخيال. صراحة الفيلا مبنية على الصح بعدا. هذا الاخوان ماشي باب غير ديكور هذا. عندك هنايا دوش على l'italien ياك، مطبخ تبارك الله شوف قداش، الدجاج العراقي تبارك الله، مطبخ قداش شوف ما شاء الله. الاخوان اللي ساكنين في الفيلا الله يسر لهم ويسهل لهم، فبقاو غير جوج الناس، donc هادي خصها شوية الكثرة. قرروا انه يبيعوا هاد الفيلا الرائعة بثمن جد مناسب. نوريك الطابق الاول ونوريك حتى البيرو اللي كيشوف في البحر الفوق. عندك بعدا الدروج بالرخام ياك، كل واحد يخلي لنا الاخوان في commentaire منين متبعنا ولا منين مشرفنا، اش من مدينة اش من دولة، يخلينا حتى الطلبات ديالهم. Voilà، ف طابق اول شوف بعدا واحد البالكون قداش، غرفة النوم اولى ب les placards ياك، شي كتشوف غير في ال village وما عندكش ال vis-à-vis. تبارك الله تبارك الله، شوف الطيراس تبارك الله قداش، اللهم بارك اللهم بارك. Voilà، انت من هنا كيبان لك المويجات شتيهم. غرفة النوم الثانية، voilà هي هذه. هذه غرفة النوم الثالثة، السيدة دايرة عبارة عن صالون، هي ال dressing، وهنايا كاين حمام رائع. نوريك البيرو ديالتك، البيرو ديالك كيشوف في البحر. تفضل تفضل معايا مولاي تفضل. اللي ماشي يتنزه، ولكن اللي غياخذ هاد الفيلا ما حتى الخدمة ما تبقاش تمشي لها، خصوصا الاخوان اللي خدامين à distance. هانت هانت انا خويا، هانت شوف يا البيرو، انت البيرو ديالك، شوف البيرو ديالك. انت مريح وكتشوف في البحر، يا سلام. تحية كبيرة les fans ديالنا. الفيلا كاينه في كاليفورنيا ديال مدينة جديدة، قرب ماكدونالد، حتى جميع المرافق. الثمن الاخوان هو 380 مليون سنتيم بالفراش ديالها. تلقاو ان شاء الله جميع المعلومات على قناة يوتيوب عمر حفظي. خليكم الرقم تاع صاحب الفيلا، الله ييسر الجميع، الله يسهل على اي واحد في الفيلا ديالته او المنزل ديالو. اعناكم الله، احبكم في الله، لا عنكم.